بلد ما بيخلص، ما بيموت، ما بيسكر الدكانة وبتفل. بنروح وبنرجع وحنضلنا نرجع وما فينا ما نرجع، بس يصير شيء بنهرب. طب ما كمان مش بطولة تبقى انه انا والله ما بترك البلد، البلد منه اوتيل، بس كمان البلد ما لازم يكون مقبرة. يسعد صباحك هالحنون.